بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب الشفاء، يا رحيم يا كريم يا ملك الدنيا والآخرة، يا وافي يا معافي يا ملك الدنيا والآخرة، يا عالم يا حاكم يا ملك الدنيا والآخرة، يا رب الشفاء، يا وكيل يا كفيل يا ملك الدنيا والآخرة، يا نبيل يا دليل يا ملك الدنيا والآخرة، يا حنان يا منان يا ملك الدنيا والآخرة، يا رب الشفاء، يا قادر يا مقتدر يا ملك الدنيا والآخرة، يا طاهر يا مطهر يا ملك الدنيا والآخرة. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رب الشفاء، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا رب الشفاء، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. يا رب الشفاء، ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. يا رب الشفاء، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. يا رب الشفاء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له، وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا معافي بغير سبب يا حكيم يا قديم يا شافي بغير دواء يا مقيل يا منيل يا شافي بغير دواء يا معافي بغير سبب يا حنان يا منان يا شافي بغير دواء يا وكيل يا كفيل يا شافي بغير دواء يا جليل يا جميل يا شافي بغير دواء يا معافي بغير سبب يا ظاهر يا باطن يا شافي بغير دواء يا قاضي يا عادل يا شافي بغير دواء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا معافي بغير سبب يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا معافي بغير سبب أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا معافي بغير سبب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا معافي بغير سبب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم يا معافي بغير سبب لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا معافي بغير سبب. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا رب النجاة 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 يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا معافي بغير سبب. يا رب الرفاهية يا رب الرفاهية يا رب الرفاهية يا رب الرفاهية يا رب العافية يا رب العافية يا رب العافية. هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام يا ذا القوة القوية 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 يا ذا القوة القوية. هو الله الخالق البارئ المصور هو الله الخالق البارئ المصور هو الله الخالق البارئ المصور. يا ذا المحال الشديد يا ذا المحال الشديد يا ذا المحال الشديد يا ذا المحال الشديد. سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده. أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه. إياك نعبد وإياك نستعين. الله الله ربي الرحمن الرحيم الله الله ربي الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وارزقنا وأنت خير الرازقين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. لا بأس طهور إن شاء الله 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 لا بأس طهور إن شاء الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله
إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا مالك الملك يا مالك الملك يا شافي الصدور يا شافي الصدور يا شافي الصدور يا من في يده الشفاء يا من في يده الشفاء يا كاشف الكربات يا كاشف الكربات يا كاشف الكربات يا كاشف الكربات سبحان الرؤوف الرحيم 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 يا ذا الفضل العظيم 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 يا كافي الفقراء يا مالك الغنى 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 يا رب الفتح المبين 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 يا حي يا قيوم يا دائم يا رحيم بسم الله حسبي الله بسم الله حسبي الله بسم الله حسبي الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان الله الحي القيوم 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 سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت
يا ذا الملك والملكوت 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت. أعوذ بعزة الله أعوذ بقدرة الله أعوذ برحمة الله أعوذ بسلطان الله. إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى يا واحد يا أحد يا صمد يا ميسر الأرزاق يا عليم يا حليم يا كريم يا ميسر الأرزاق. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا ميسر الأرزاق. يا تواب يا أواب يا وهاب يا ميسر الأرزاق. يا ملك يا قدوس يا سلام يا ميسر الأرزاق. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى يا خالق يا بارئ يا مصور يا ميسر الأرزاق. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا ميسر الأرزاق. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى يا ودود يا محمود يا معبود يا ميسر الأرزاق. يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا ميسر الأرزاق. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم.
الحمد لله رب العالمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا مالك الدنيا يا مالك الغنى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا رب الشفاء يا رحيم يا كريم يا ملك الدنيا والآخرة يا وافي يا معافي يا ملك الدنيا والآخرة يا عالم يا حاكم يا ملك الدنيا والآخرة يا رب الشفاء يا وكيل يا كفيل يا ملك الدنيا والآخرة يا نبيل يا دليل يا ملك الدنيا والآخرة يا حنان يا منان يا ملك الدنيا والآخرة يا رب الشفاء يا قادر يا مقتدر يا ملك الدنيا والآخرة يا طاهر يا مطهر يا ملك الدنيا والآخرة. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رب الشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا رب الشفاء ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. يا رب الشفاء ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. يا رب الشفاء أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويحيي وهو حي لا يموت. يا رب الشفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت.